بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. أسأله سبحانه وتعالى أن يهب لنا ولكم من فضله ومن رحمته فإنه لا يملكها إلا هو. حديثي معكم في هذه الليلة بحول الله وقوته وفضله ونعمته عن القرية التي كانت حاضرة البحر. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا. طبعا الموضوع هذا هو يتكلم متى يكون التحريم عقوبة ومتى يكون التحريم اختبار. احنا سنتكلم عن القسمين، فأما القسم الأول تحريم العقوبة هي في القصة هذه. القرية التي كانت حاضرة البحر هي قرية من بني إسرائيل، ومعنى حاضرة أي القريبة. حاضر المسجد الحرام أي القريب من المسجد الحرام. حاضرة البحر القريبة من البحر. هذه القرية الله سبحانه وتعالى حرم عليها الصيد يوم السبت، وأباح لها الصيد في بقية الأيام الستة، يصيدون في أي يوم إلا يوم السبت. العجيب أن الله سبحانه وتعالى يقول: واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا. شرعا يعني كثير. يوم التحريم تأتي الأسماك كثيرة وظاهرة على طرف الشاطئ، ويوم لا يسبتون لا تأتيهم، تختفي. لأن الله إذا أراد يهلك إنسان ظهر له المعاصي ويقربها له إذا أراد يهلكه. ويوم لا يسبتون لا تأتيهم يقول: كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. ليش حرم عليهم الصيد يوم السبت؟ في سورة المائدة: فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل. يعني عندهم مخالفات كثيرة جدا. فالله سبحانه وتعالى حرم عليهم الصيد يوم السبت وأظهر لكم السمك يوم السبت. فماذا صنعوا لما ظهر الصيد يوم السبت يوم التحريم واختفى في يوم الحل؟ خدوا أخاديد على طرف الشاطئ، لأنهم انقسموا 3 أقسام: قسم عصا، وقسم ساكت مع عصا، والقسم الثالث أنكر ولم يعصى، أنكر حتى على الذي عصى. فأما الذين عصوا أخذوا أخاديد على طرف الشاطئ وحجزوا الأسماك التي تظهر يوم السبت في الأخاديد هذه، حجزوها وصادوها يوم الأحد، أخذوها يوم الأحد، والحجز يوم السبت، هو الصيد في يوم السبت. فالله سبحانه وتعالى يقول: فلما نسوا ما ذكروا به، يعني تركوا ما أمروا به، خالفوا أمر الله، ماذا صنع فيهم؟ أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذ الساكت والعاصي. لأن أي إنسان يجلس في مكان فيه معصية قال: فلا تقعدوا معهم إنكم
إذن مثلهم. قال إن بني إسرائيل كان الرجل يرى أخاه على الذنب فينهاه، فيكون في الغد أكيله وشريبه جليسه، ومن أجل ذلك لعن الله بني إسرائيل لأنهم أصبحوا بين عاصي وساكت. فماذا صنع الله بهم؟ يقول فلما عتوا عما نهوا عنه، الله قلب الكبار فيهم إلى قرود والصغار فيهم إلى خنازير. هذا الدرس الأول أيها الكرام، تحريم العقوبة، وفيه تحريم كوني قدري، هذه المرحلة الثانية، وفيه تحريم كوني شرعي. التحريم الكوني القدري مثل في القرآن، مثل ماذا؟ مثل وحرمنا عليه المراضع. تحريم هنا الله سبحانه وتعالى حرم على موسى ليس تحريما شرعيا، ولكن منعه أن يقبل أي ثدي غير ثدي أمه. وكل ما يعني جابوا له امرأة مرضع وأعطوه الثدي ما يقبل، لأنه تحريم، حرمنا عليه تحريم كوني ليس قدري. والتحريم الكوني القدري ما أحد يستطيع يخالفه. إذا الله سبحانه وتعالى منع شيء كونا وقدرا ما أحد يستطيع يخالفه. التحريم الشرعي ممكن إنسان يخالفه. الصلاة ممكن تروح تصلي، ممكن ما تصلي، ممكن تصوم، ممكن ما تصوم. فالله سبحانه وتعالى بيعطيك اختيار، ولكن الاختيار هذا بيعاقبك أو يجازيك عليه. إذا اخترت الخير وفعلته أثابك، وإذا خالفت بيعاقبك. بالنسبة للتحريم الشرعي انتهى. بقينا الآن في التحريم الاختبار. هذا تحريم الاختبار أذكر لكم 3 أمثلة. المثال الأول الحج. إذا قال الحاج لبيك اللهم حج أو لبيك اللهم عمرة، يدخل في المحظورات 9، هذا بس مثال، يدخل في المحظورات 9 اختبار. لا تمس الطيب، لا تلبس الثوب، لا تحلق الشعر، الأظفار، النكاح، الأشياء هذه، الطيب كلها، المخيط، 9 المحظورات. ومن هذه المحظورات 9 إذا ارتكبتها يفسد عليك الحج كله، اللي هو الجماع قبل التحلل الأول، يفسد الحج. شوف الصحابة نبينا لما جاءوا في عمرة القضية من المدينة، طبعا معروف أنهم يحرمون من أبيار علي، وبين المدينة ومكة في الإحرام 10 مراحل يقطعونها في 10 أيام. يعني النبي صلى الله عليه وسلم لما خرج ومعه وهو على الناقة ومعه الحجاج، خرج في يوم 24 ذي القعدة، يعني 24/11، ودخل مكة يوم 4/12، يعني 10 أيام، 10 مراحل. 10 أيام ما تقطعها في زي الآن بالسيارة 10 أيام تقطعونها. فهم لما أحرموا، الله سبحانه وتعالى يقول في سورة المائدة: يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد. معروف من محظورات الإحرام الصيد. ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم. كان يدخل عليهم الصيد وهم محرمين جائعين، يدخل عليهم في الرحال وفي الخيام اللي هم ناصبينها، يدخل عليهم الصيد وتنال أيديهم ورماحهم. اختبار ليعلم الله من يخاف ايش بالغيب. ترى اللي مولع بالصيد ترى صعب تترك الصيد، صعب جدا. شوفوا الآن يا جماعة، الجوال في جيبك فيه جميع المعاصي، حتى ما هو شرط، يعني حتى لو ما تبحث عن حديث ترى وما تبغاه أنت تدخل وهي تدخل عليك المعصية تجي لعندك. لأن الله أحيانا يظهر المعاصي ويسهلها إلى درجة إنها زي ما قال في الصيد: تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله
من يخاف بالغيب. ومعروف يا جماعة أن المعصية إذا تسهلت إلى أعلى درجة، إلى يعني بأبسط الأحوال، إنه سيقع فيها كثير من الناس، وإنه ما ينجو إلا القليل إذا سهلت المعصية. جوال في جيبك تدخل كذا وتقول تدخل لك على المصائب، قليل من ينجو، قليل من يغض بصره ويحفظ سمعه. وأحيانا تدخل في السب واللعن والمجادلات والمهاترات والأمور هذه. هذا امتحان. حتى في الصيام، مثال ثاني في الصيام، الله أكبر في أذان الفجر تتوقف عن الطعام، عن الشراب، عن الشهوة الحلال، زوجتك كلها حلال، لكن مطلوب منك من أذان الفجر إلى المغرب هذه الأشياء تمسك عنها، اختبار. في ناس يسقطون، في ناس يخرمون صيامهم، ومن الناس من يثبت. وكذلك الصلاة، تجي الصلاة يعني أشياء حلال، ترى الله أكبر يحرم عليك الكلام، يحرم عليك النظر والمطالعة والحركة. لا بد إنك تتقيد بأشياء كلها مباحة لك، لكن لما تحرم توقف، اختبار. وقس عليه في القرآن والأوامر النواهي كلها اختبار. إذا تحريم اختبار. ومن الله سبحانه وتعالى إذا أراد يهلك الناس يسهل لهم المعاصي. وعاد في الأزمنة هذه أصبحت الحياة سهلة ميسرة جدا، وتسهل عليك المعاصي. حتى والله أني أذكر كنت بالرياض وراكب في تاكس مع واحد، منين هو مع الحديث معه، قال إن اشترى له عمارة بقرض 1,300,000 وهو موظف. طيب كم تدفع للبنك؟ قال أدفع له في كل شهر 7,000. كم بيبقى لك؟ قال 3,000. طيب كم المدة؟ قال 25 سنة. وين ترايح؟ والله لأنك قعدت على 2,000 ولا 3,000 بالأجار أحسن لك من 7 ذي. وين وكيف تدبر عمرك 25 سنة ب3,000؟ يعني لو حصل إنسان وظيفة ب3,000 يعني قلت وين عقلك؟ ومن هنا أيها الكرام، يعني سبحان الله، أنا كنت لقيت الكلام هذا، جاني واحد قال والله إني استلفت من واحد 5,000 على أن أرد له 7,000. وأنا سمعتك في أثناء الخطبة تقول الكلام هذا وإنه حرام. أخذ يعني الآن يعطيني 5,000 وردها له 7 حرام؟ وهذه فيها شك. هذه وين أنت؟ النبي صلى الله عليه وسلم بالنسبة للمال قال ها بها، ما هو والله أنا اللي جابها من عندي، ها بها ويد بيد. 5,000 تسددها 5,000، لو تزيد بس هللة، ما هو ريال، هللة. الآخذ والمعطي ملعون، الآخذ والمعطي ملعون. طيب وإذا لعن الله الربا وآكله، شوف، ما هو أنا اللي قاله، لعن الله الربا وآكله. طيب إذا أصبح الإنسان ملعون، طيب وش معنى اللعن؟ الطرد من رحمة ربي. يعني إيش ترجو أن الله سبحانه وتعالى يصنع بك إذا أكلت الربا وأنت رايح سارح ورايح؟ والله الذي تعبد العباد، لو أن الإنسان يزني، وهذه جريمة كبيرة ترى، ما هي بسيطة، من كبائر الذنوب، ويسرق، إنها أهوى من الربا. ليش؟ لأنه قال الربا 70 حوب، 70 باب، وأدنى أنواع الربا درهم منه أشد من أن يزني الإنسان بأمه. شوف التحريم، درهم واحد، وين اللي يبلعها؟ والعقود أحيانا يا جماعة والله صورية، ما هي حقيقية، والله صورة. يعني قال والله أنا بشتري، قلت طيب أنت بتشتري هذه تبغاها وبتقبضها؟ قال لا ما أبغاها. طيب إيش تبغى؟
قال أنا باخذ يعني يبغى يأخذ 100,000 ويسدد 150,000. فأصبحت إيش المعصية سهلة، لا تحمل هم، كل شيء ميسر، كل شيء بسهولة. وتعال والله فقير ما معه شيء يأخذ له سيارة، شوي يقعد مع سيارة آخر موديل، سهلة بكل بصورة. شفتوا كيف؟ تحريم. هذا يا جماعة تحريم الاختبار. هذا إذا أراد الله يهلك الناس سار. ختاما نختم حديثنا، إحنا ننقسم أمام تحريم الاختبار هذا إلى قسمين، وهذا الكلام موجود في سورة الليل. مؤمن تقي ومؤمن عاصي. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسر إيش؟ لليسرى. يسر الله لطريق الجنة، يسر الله له الطاعات ويعسر عليه المعاصي، يصرفها عنه. شوف يوسف عليه السلام في ختام لما قال همت بها قال كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. أي إنسان مؤمن تقي حتى لو تميل نفسه الله يحميه، يصرف عنه، يجي لك صارف وما تيسر لك، وإن تسعى لها أنت تسعى لها وما الله سبحانه وتعالى ما يجعلها لك تتيسر. ييسرك الله لطريق السعادة، لأنه قال في الحديث فأما إن كان من فكل ميسر لما خلق له، فمن كان من أهل السعادة فسيسره الله للسعادة. بيسر الله له الطاعات وبيعسر عليه المعاصي وبيصرفها عنه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. وكان الباب مفتوح لك الله الحمد لله، أنا ما تروح وهي تجد لك مفتوح لك الباب في الشر، ترى والله عقوبة لك ما هو مصلحتك. وأما من بخل واستغنى، هذه الآية في الكفار ترى، لكن يدخل فيها الفاجر والعاصي بحسب حظه من المخالفات. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسر ليش؟ طريق النار. والله المعاصي تتحذف عليه، والله انه يهرب منها ويسكر بابه وراه. انا اعرف قصه والله ان في رجل انه واقف سكر بابه وهم يدقون عليه الباب الا يعصى وهو يرفض ما يبي الا بالقوه. واسال الله يحمانا يا اخوان. والله حتى لو ما يبغى وراه البلاء فسنيسرها ليش؟ وأما من كان من أهل الشقاوة فسيسره الله ليش؟ تنحذف عليه المعاصي. ومن أكل الحرام عصى الله شاء أم أبى، تدخل عليك وتجي غصبا عنك ويا رب ونسأل الله العظيم العافية. إذن هذا الموضوع اللي أردنا نتكلم عنه في هذه الليلة المباركة. القسم الأول تحريم العقوبة في قصة القرية اللي حاضرة البحر، والقسم الثاني تحريم الاختبار، فيه تحريم كوني قدري كما في قصة حرمنا عليه المراضع، فيه تحريم شرعي، فيه مؤمن تقي ييسر الله له الخير، وفيه مؤمن عاصي تنحذف عليه المعاصي ويسرها الله لليسرى، والآخر يسر الله لليسرى. أسأل الله أن ييسر لنا وإياكم طريق السعادة. اللهم يسر لنا الخير أينما اتجهنا. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام تحبب لنا الإيمان، وتحبب لنا الصلاة، وتحبب لنا القرآن، تحبب لنا الخير، وتملأ قلوبنا من الخير، تنزع ما في قلوبنا من الشر. اللهم انزع ما في قلوبنا من الشر. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تكره لنا الكفر والفسوق والعصيان، تجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين فضلا منك ونعما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك في نهاية هذا الحديث يا أكرم من سئل، يا رأف من ملك، يا أجود من أعطى،
أنت الكريم الذي لا أكرم منه. هب لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا ولأزواج ذرياتنا وذرياتهم وجميع المسلمين رحمة من عندك. هب لنا رحمة من عندك، رحمة من عندك تؤمنا من كل ما نخاف، وتعطينا ما نرجو، وتكفينا كل هول دون الجنة. اللهم اكفنا كل هول دون الجنة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تهدي قلوبنا، تهب لنا رحمة تهدي بها قلوبنا، تشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، تستر بها عيوبنا، تيسر لنا بها الخير أينما اتجهنا. اللهم أدخلنا الجنة ونجنا من النار، وارفع عنا وعنهم وعن جميع المسلمين في كل مكان كل عذاب، كل بلاء وكل وباء وكل داء. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.